اللمسه كانت خاطئه، تعود لسفيان فغولي والمخالفه من الحكم الماضي جمال الذي يحبذ كثيرا الرسم التكتيكي الجزائري. 4-1 ترجع الكره مره اخرى، لمسه من جانب اسامه الحدادي، لكن الحارس 50-50 بين تونس والجزائر بالرغم من الغيابات العديده كما ذكرت مع علاء جيراس في حوار ولقاء المدربين اليوم. والجمال بالماضي على جيراس الفرنسي السادس الذي يدرب نسور قرطاج والفني رقم 38 في قوية من جانب الفرجاني الساسي. الكرة الثانية العائدة من دفاعات المنتخب الجزائري، تلقى الفرجاني الساسي على مستوى التصويب كرة بعيدة وتبقى النتيجة متعادلة 0-0. ثلاثي تونسي لعب آخر مباراة، ذكرت سيام بن يوسف، فرجاني الساسي، نعيم السليتي، ومن جانب المنتخب الجزائري عيسى ماندي، رياض محرز ورامي بن سبعيني. هذا على مستوى الاسماء الاساسيه التي تشارك الليله في مباراه ملعب البليده. موجود على البنك ايمن المثلوثي كان حاضر، كذلك يوسف المساك كنيسي، اكيد يعني من القائمه الموسعه بالنسبه للمنتخب التونسي التي كانت حاضره في المباراه الاخيره مع محمد امين زوني. وبالنسبه للمنتخب الجزائري هناك اسماعيل بن ناصر و13 دقيقه لعب، النتيجه متعادله 2010 و2014 ولا خساره في هذا الملعب للمنتخب الجزائري مع اول تغيير اضطراري في الأكحل، يعني ما عندوش الحظ فيكتور لكحل في السابقه. هذه كره ملعوبه، الهجمه خطيره للمنتخب الجزائري، ملعوبه كره اليوم من مواليد 17 مايو من جانب جمال بن عمري 29 عام، لعب الشباب السعودي في ثاني مبسليتي، يلعب الكرة، يرفع على مستوى القائمة الأول للمنتخب التونسي من جانب ياسين رياح. فرجاني الساسي يلعب بالنار وكرة في ركلة مرمى، لعب بالنار الأخيرة ولم يستغلها بغداد بنجاح. كرة تعود مرة منتخب الجزائري، هذه كرة بغداد، تدخل من الحارس فاروق رقم 20 مع المنتخب الجزائري، 7 أهداف سابقة، يبحث عن الهدف الثاني والتدخل في تيمين كان تاش. الجماهير الجزائرية تشجع محرز في الكرة الأخيرة، يلعب كرة والتصويب الراسية ممتازة كانت من عيسى ماندي على ودون رقابة، يرتقي يطلع أعلى من الجميع. عيسى ماندي تقريبا في نقطة ضربة الجزاء وحده، عيسى ماندي الرأسية كانت قوية لكن كانت بعيدة على الخشبات. الكرة الأخيرة من سفيان فغولي والسقوط لمحترف جالاتا سراي التركي في المحاولة الأخيرة. محرز كرة والتلاعب بدفاع المنتخب التونسي، رياض مع أسامة الحدادي صوب كرة لم تكن بعيدة على القائم الأيمن لفاروق بن مصطفى، لمسة الوانتو ناجحة مع سعيد بن رحمة ورياض محرز اللي ما يرحمش في هذه المنطقة في الباكس، يصوب ولمسة البطيء وتصدي فاروق بن مصطفى لكرة رياض محرز. تشتعل المباراة باشتعال المدرجات